السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا في نعمه والحمد لله. ان شاء الله تكونوا نتوما كامل بخير وبصحه وعافيه يا رب العالمين. درت اليوم فيديو فيه روتين تاعي تاع اخر نهار تاع رمضان. ودعنا رمضان، كان خفيف رمضان و en plus شغل ما حسينالوش بزاف، غير البارح برك تخلى علينا واليوم راح يخلينا. ان شاء الله تكونوا كامل جوزتوه بخير، واللي جوزوه في السبيطار ولا ان شاء الله ربي يكون معاهم، واللي ماتوا ان شاء الله نقولوا ربي يرحمهم، وان شاء الله يا ربي يدخل علينا العيد بالصحة والربح يا ربي. هذه الفيديو تاع اليوم فيها النشاط بعد الفطور. ايا بعد الفطور directement رحت نغسل فماعن تاع الفطور، و après قلت لازم ندير ménage خفيف يعني باش نستقبلوا العيد، والعيد لازم نستقبلوه بحلة جديدة، يعني كل حاجة تكون جديدة فيه. وكما يقولوا كل عيد يعني الناس تتسامح مع بعضها، ولازم نصفيو القلوب تاوعنا، لأنه حاجة ما تدوم في هذه الدنيا. معليش نكمل معكم la vidéo تاعي. انا هنايا كنت درت ال ménage، يعني كنت نغسل فماعن تاوعي، وصدقوني هذاك النهار جاز عليا ثقيل بزاف، ما على باليش علاش. Pourtant جوزنا يعني شهر من رمضان mais normal، mais هذا النهار جاز عليا ثقيل بزاف. انا قلت sûr كي راح يخلينا رمضان tellement ولفناه، قلت sûr كي راح يخليني خلالي السماطه. انا والله صدقوني انا رمضان شغل ما نحسلوش بزاف، من يعني في النهار ندور عادي، شغل عادي نخدم شغلي عادي وكل حاجة نديرها في وقتها. يعني ما عنديش مشكل كامل انا مع الصيام. كاين اللي يعيا وكاين كل واحد وكيفاه. كما راكم تشوفون انا هذا الفورنو نغسلو يوميا، يعني يوميا ما نهضروش تاع الغسيل تاع يوميا، لكن انا عندي واحد ال produit نستعملو باش يبقى الفورنو تاعي يلمع. انا نحب، ما نكذبش عليكم، انا من جوغ الموسوسه، يعني نحب حاجة كي نشوفها تلمع لميع. انا هنايا عندي هذاك ال produit، اسمه المهاجم، يعني جاي liquide، كيما الايزيز. شوفوا روعه روعه روعه، نهار اللي تغسلي به القدور تاوعك شوفي malgré يكونوا نقايه وكلش، لكن نهار اللي تغسلي به صدقيني واحد اللمعة تولي روعه. كما راكم تشوفوا هنا راني حاكمه هذه الشيته ونحك. يا اختي انا عندي هذاك التوسويس اللي ما عندوش حدود، نحب كل حاجة يعني تلمع لميع. حكيت هنا الفرن تاعي رجعته يلمع. après نحك في ال potager تاعي عفوا، نحكو مليح ومن بعد نغسلو. ومن بعد جيت هنا انا نشلو. Imaginez انا هذه الدار شغل تاع الدار تاع ال social، كل حاجة فيها رايبه، انا مازال ما عاودت والو. دعوني ان شاء الله ربي يوفقني ونعاودها. انا هنا كي راني نشلل الماء كي نرمي فيه راهو يهبط لي، يعني يهبط لي في القاعة. ايبا انا راني ندير هذيك السربيته باش نشد بيها الماء، وحبيت نديرلها رغوه باش ترجع تلمع. اليوم يعني التسيقه الكبيرة الكبيرة لازم كل حاجة ترجع تولول. شوفوا يا البنات انا هذا ال carrelage صدقوني قد ما سيقته قد ما نقيت فيه والو. هذوك les plaques، هذوك les plaquettes هذوك اللي يبانوا في ال marron، صدقوني درت لهم كلش والو، حاجة ما حبت تتنقى فيهم. انا هنا شوفوا كوزينتي يعني بسيطة، قلت لكم حاجة ما عاودتها فيها. كيما هنا كيما راكم تشوفوا فوق الفرن كامل، هذه كانت صبيغه وانا قشرتها. شغل هذيك الصبيغه كانت كل يوم تطير كل يوم تطير، ايبا حكمتها قشرتها كامل. رجعت يعني الكوزينة تاعي تولول الله الله مع ريحه الجافيل مع الريحة رجعت تهبل ريحتها. après انا هذه الخضرة اللي كان شراها لي الزوج تاع يعني تاع صبيحة العيد باش نطيبوا بها. انا هنا، قلت لازم نخملها كامل ونديرها في الفريجيدير باش الصباح، يعني الصباح نتلها غير مع الدراري وكامل، في الليل يعني ندير كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة نرجعها في بلاصتها باش ن profiter الصباح مع ولادي، مع الزوج، نام الانسان يتهلا في روحو شوية، يعني كل واحد نمدولو وقته. كما راكم تشوفوا هنا راني رجعت كامل الخضرة في هذو السلات. صدقوني هذو السلات بزاف ملاح، اذا لقيتو منهم غير شرو، ويعني اللي عنده واللي ما عندوش غير ي profiter ويشري منهم، روعه. يعني كل حاجه تنظمها لك. انا نستعملها الخضرة و même ديرتها تحت ال potager، يعني ندير فيها هكا ايزيز، ندير فيها lavettes، الشيتات هذوك اللي نحك بيهم، l'essentiel شغل organiser لك كلش. و après هنا انا كان نزلت جاب لي المركز، انا ما نكذبش عليكم المركز انا نتوسوس له، يعني انا هنايا غسلته، انا الزوج قال لي كيفاش المركز يغسلوه، قلت له يا خويا انا نغسلو. كيما راكم تعرفوا شحال من يد تمسو plus microbes et tout. هيا غسلته كامل وقطرته هنا، ومن بعد ما قطرته كامل قلت نديرو فريجيدير باش غدوه انا يجيني ساهل، يعني غير نخدم به. و après ما كملت كامل الكوزينة تاعي، انا هنا دخلت للصالون، الله الله، يعني حبيت نمدلو هذيك الريحة اللي تعبق تاع الصانيبو، خلطت معاها الاومو. وانا هذا ال ménage يعني درتو من قلبي، يعني كل حاجة جبتها، كل حاجة رفدتها باش نستقبلوا كما قلنا، باش نستقبلوا العيد يعني بكل حاجة نقية، بكل حاجة. شوف malgré ما عاودناش يعني صوالح جدد، mais نقى يخلي لك صوالح يعني يرجعوا جدد. كيما راكم تشوفوا هنا انا ني سيقتها وولادي راهم دايرين بيا، غير ماما لبسينا حوايج تاع العيد، ماما لبسينا حوايج تاع العيد. كيما تعرفوا الدراري كامل يستناو العيد باش يلبسوا غير حوايجهم، يعني يحبوا يعني يلبسوا حاجة جديدة. شوفوا كاين اللي ما عيدوش، يعني دراري ولا اللي ما عيدوش، ولا الانسان يحس لازم دايما نبحثوا على جوارينا، نشوفوا جوارينا est-ce que عندهم ما عندهمش، يعني لازم كل واحد يشوف جارو. واش راك دير ادم؟ انا نسمع فيك ماما. يا ويلي على وليدي. كما راكم تشوفوا هذا هنا وليدي كيما لقاني نمسح، يعني راه حاكم السربيته ويمسح فيه، يمسح في البيبان. شوفوا وليدك، قد ما تعلميه يعني هكا صوالح، لكن راح يرفد عليك. لازم دايما تكون انت القدوة تاع وليدك، يعني دايما ديري الحاجة غير positive قدام وليدك باش وليدك يرفد عليك، لانه شوفوا وليدك راح يكون صوره طبق الاصل عليك. انا هنا بعد ما شوفوا سيقت الصالو تاعي فحفحت الله الله، جبت الشوره تاعي، جبت هنا يعني الكامل فرشتهم ومسحت على الله فحفحت الدنيا. وهنا هذا هو الغدو اللي كنت صنعته انا. صدقوني، قد ما تمنيت اني نحط معكم les vidéos، mais لا غالب، تليفون كانت عندي qualité d'image تاعو عيانه، يبا حتى شريت تليفون باش قدرت نصور معكم، ويعني راح نولي نصور معكم ان شاء الله، ما راحش نغيب عليكم كما كنت نغيب عليكم، لانه التليفون هو اللي كان العائق نتاعي. انا هنا جبت الكاطو تاعي كامل، يعني اللي راح نمدهم راح نديرهم في طباسه، اللي راح نحطهم الصباح نسقهواو بيهم حنايا، يعني كل حاجة قلت لكم انا في الليل يعني فرزتها ودرت كل حاجة في بلاصتها. كما راكم تسمعوا هنا انا هنا وليدي قال لي يا ماما الحنة وانا اللي نغني لك، معليش اسمعوا الغنى تاع وليدي راه يغني لكم في الحنة. راهم يستناو غير باش يديروا الحنة، راهم فرحانين بزاف. شكون اللي نديروا الحنة الاول؟ انا بابا، انا نديروا الادم. ايه بالعنب. ادم الكبير، ومن بعد كنديروا الامير. يعطيني اليمنى، يدك اليمنى. هذه يمنى. ايه، وانت واش رايك؟ بابا ديري يدي. حسن، ندلك ليدك. إيه. اذا كنت ندلك، شو ندير لكم بالوحده. ايه ادم، باش ما تزحفوش. شوف، شد يدك هكاكا، شدها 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 هكاك هكاك. وين يدي بابا؟ أنا يدي. خلي يدك هكاك مكسلة، عاود رجعها كما كانت. يلا عطيني يدك. نروح بقطة. الكتو تاع الصباح دوكا دير الحنة وترقد وليدي. حبة حبة. إيه، شابة أمير. دي حبة حبة. إيه، شاي شابة تاع بنتي. هذه وشنو ماما؟ هذه وشنو؟ تنبيت. حنة. عطيني شوف الحنة، عطيني شوف الحنة تاعك. يو، عطيني شوف الحنة آدم. صح ولادي. ديرينا.